السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبطالنا أبطال الصف الثالث الإعدادي، أهلا وسهلا بيك يا بطل في الفيديو رقم 3 من المراجعة النهائية، مراجعة ال10 أيام. خلاص بقى مش كل شوية هنكرر. والنهاردة أنا قبل ما أبدأ في الدرس بتاع شرح المستقبل إن شاء الله في أسرع فيديو في المجرة كلها هعرفك زمن المستقبل البسيط اللي هو الفيوتشر سيمبل في الأكتف وفي الباسيف، وهنحل مع بعض وهتلاقي ان شاء الله عز وجل كل حاجه تمام وزي الفل. بس انت صلي على النبي كده ويلا بينا نبدا على بركه الله. لكن قبل ما انسى خليني اقول لك ان موجود في الديسكريبشن عندك لينك مباشر على يدخلك على الكورس بتاعنا على المنصه بالكامل. المراجعه النهائيه بالكامله موجوده عندك هنا في الديسكريبشن فور فري للجميع. الكوبون بتاع الخصم متاح لاول 500 طالب ان شاء الله عز وجل 100% يا باشا فور فري زي ما وعدتكم، وباذن الله مكملين مع بعض. والبدايه يا صديقي العزيز النهارده مع الفيوتشر سيمبل، وركز معايا وافتكر نصيحه مستر عبد الرحمن. مستر عبد الرحمن قال لك لازم تبقى عارف تصريفات الافعال، وخصوصا التصريف الثالث للفعل معرفه جامده قوي قوي قوي. ليه؟ عشان خاطر يونت 1 كان فيه البريزنت بيرفكت ومحتاج منك المضارع التام، ويونت 2 كان في حاله اف الثالثه بتحتاج منك تصريف ثالث عشان الماضي التام، وود هاف والفعل في التصريف الثالث. كلها تصريفات. طب وتعالى بقى للدرس بتاع النهارده بتاع يونت 3 اللي هو الفيوتشر سيمبل. اصلا اللي عليك الباسيف مش الاكتف في الفيوتشر سيمبل. ويلا بينا نبدا ونعرف مع بعض يعني ايه فيوتشر سيمبل. اول ما اقول لك فيوتشر سيمبل بتتكلم عن المستقبل، تعرف على طول ان خالتك ويل موجوده معانا. تعرف على طول ايه؟ تعرف على طول ان خالتك ويل في كل الاحوال موجوده معانا. يبقى انا دلوقتي كطالب في الصف الثالث الاعدادي عندي مستقبل، عندي تومورو، عندي نيكست، عندي اي حاجه فيها ها سوف اعمل ايه على طول وانا مغمض كده عندي ويل. الفكره كلها بقى في ايه يا صديقي العزيز؟ بص يا بطل، لو انا عندي قبل ويل ديت فاعل، يعني لو عايز اقول انا سوف، انا اللي سوف اعمل يبقى بعديها الفعل ان انفينيتيف، يعني الفعل في المصدر. لكن لو اللي قبل ويل لا مؤاخذه هيبقى مفعول. لو اللي قبل ويل هيبقى object in English. لو اللي قبله will هو الذي سيقع عليه الفعل. يعني مثلا أنا سوف أسافر يبقى I will travel to Paris. لكن باريس لو قلت باريس will travel يبقى باريس سوف تسافر. نص كنافة نص قشطة. مجنون. لا ركز. أنا هنا لو الجملة بدأت بobject بتبقى مصيبة سودة لو مش عارف يعني إيه مفعول. ده انتوا كده تبقوا عايزين مستر عبد الرحمن يديكم كورس عربي بقى. لا ما ينفعش. يبقى الجمله اللي بتبدا المفعول في الحاله دي بعمل ايه؟ مستر عبد الرحمن علمنا في الدرس الاول وعلمنا في الدرس الثاني ان اي جمله بتبدا بالمفعول الفعل في التصريف الثالث. اي حاجه في الحياه اسمها باسيف يبقى الجمله بتبدا بالمفعول والفعل في التصريف الى اوبا الثالث على طول. طيب اعمل ايه؟ قال لك بقى يا صديقي اللي بيحصل مستر عبد الرحمن قال لك will be والفعل في التصريف الثالث. يعني يا مستر لو انا قلت will play يعني ايه؟ اقول لك معناها بالظبط يلعب. تمام؟ لكن لو قلت will be played اهو ادي will وادي be وادي الفعل في التصريف الثالث، يعني يتلعب. قيس بقى على كده. لو قلت will eat يعني سوف يأكل، لكن لو قلت will be eaten يعني سوف يتاكل، وهكذا طول ما الفرح شغال. طيب يعني يا مستر انت عايز تقول لي ان الفيوتشر سيمبل اللي عامل لنا مشاكل في المجرة ده كله عبارة عن will والمصدر او will be والفعل في التصريف الثالث؟ اقول لك ايوه يس، ايوه طبعا. تقول لي يا مستر كالعادة طب لو عايز اعمل نفي اعمل ايه؟ اقول لك عيب عليك تزعلني منك بعد العمر ده كله جاي تسألني يعني ايه نفي؟ اقول لك النفي معروف بتحط كلمة not بعد الفعل المساعد. فانا عندي هنا فاعل يبقى will not والاختصار بتاعها بيبقى كلمة won't كده بس فكك من دي مهمة تبقى فهمان مش هينفع اكمل. يبقى فاعل او subject will not والفعل في المصدر كده بقت نفي. يبقى هو مش هيلعب. طب لو قلت will not be وبعدين play يعني مش يتلعب وهكذا. يبقى انا لما باجي انفي بستخدم كلمه ايه يا بطل؟ بستخدم كلمه not. تمام؟ بستخدم كلمه ايه؟ كلمه not في حاله النفي. طب يا مستر عبد الرحمن لو عايز اعمل سؤال، ما هو مستر عبد الرحمن قال لك بدل المره مليون
اي جمله في اي زمن ما عدا المضارع البسيط والماضي البسيط طلعهم من الليل. ما دام في فعل مساعد في النص يعني فيها am is are was were has have had اي حاجه will would اي حاجه من الحاجات دي لما بتيجي تنفي بتحط نوت للفعل المساعد، يعني اللي بين الفاعل وبين الفعل بتشوفوا ايه وبتحط له نوت كده انت عملت نفي. فلو قلت he is playing he isn't playing. طب تعالى في المستقبل I will travel I will not travel. he will eat يبقى he will not eat. طب تعالى اقلبها باسف اقول لك مثلا the car will not be مثلا fixed مش هتتصلح and so on وهكذا. يبقى will والمصدر والبي والفعل في التصريف الايه الثالث. طب حبيبي مستر عبد الرحمن انا بتسأل على هذا الزمن الجميل ازاي؟ اقول لك بص يا سيدي، السؤال الاولاني اللي هو بتاع جمله كبيره ويجيب لك بين قوسين كده اهو ويقول لك نقط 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 واكتب، ده اصلا انا بعتبره كانه سؤال كاتب لك جمله وحاطط لك خط تحت كلمه اللي هو بيحطها لك بين قوسين وبيقول لك الكلمه دي غلط ليه. صلي على اللي يشفع فيك. لما بيجي يسالك يا بطل بيسالك تلاقيه مثلا كاتب لك ويل وحاطط لك مثلا كانه حاطط لك نقط. انا لو شفت ويل بعمل ايه؟ يعني انا لو عايز احل اي سؤال سواء اختياري تشوز اللي هو ما بقاش موجود عليه خلاص، او السؤال الثاني اللي هو بتاع الكوريكت ده صلح اللي موجود ما بين الاقواس. اوكي انا بعمل ايه؟ انا دلوقتي لما باجي اتسال بلاقي عندي ويل، فكل الاحوال انا عندي ويل، انا لازم ابص على اللي قبليها. والله لقيته فاعل فانا متاكد وعارف ان هو هنا عايز مصدر. لكن يا مستر عبد الرحمن لو انا لقيته هنا مثلا مفعول بعمل ايه يا مستر عبد الرحمن؟ بقوم على طول وانا مغمض عايز كلمه بي وعايز الفعل في التصريف الثالث، لان انا يا اما ويل والمصدر يا اما ويل بي والفعل فين في التصريف الثالث. هو ما عندوش اصلا طريقه يختبرك بيها غير كده، يا اما هيجيب لك جمله طويله عريضه زي الجمله دي كده. بص بقى في اسئله الرايب بقى سؤال الرايب بقى سؤال جامد. يقوم مثلا جايب لك ويقول لك الواد علي ماله الواد علي؟ يقول لك مثلا الولا علي ايوه يا مستر عبد الرحمن، يقول لك ويل ايوه ويل مثلا جو سوف يذهب to مثلا سكول اهو سكول مثلا نيكست فرايداي مثلا اهو نيكست فرايداي. الله عليك يا مستر عبد الرحمن. وبعدين يقوم قايل لك مثلا شوف بقى الطريقه بقى ادي جمله عاديه خالص الواد علي هو اللي رايح المدرسه والدنيا جميله، يجي مره من المرات ويقوم قايل لك الحبيب ده يقوم قايل لك ايه؟ يقول لك طب ما تيجي نبدا بكلمه سكول. ادي الطريقه الاولى، يعني كانه بيقول لك حول لي من معلوم لمجهول، يعني بدل ما بتقول لي علي راح المدرسه قول لي المدرسه راحت بس كده. طب راح ازاي؟ راح ويل والمصدر. طب اتراحت ازاي؟ والبي والفعل في التصريف الثالث. بس الموضوع بسيط خالص. طب تعال ممكن هنا يقوم قايل لك ايه؟ يقوم قايل لك مثلا استخدم الباسف عادي خالص تشينج انتو باسف حولها لي المبني ايه للمعلوم. طب ايه كمان يا مستر ممكن يجيبها؟ ممكن يقول لك استخدم كلمه بي. بص مستر عبد الرحمن بيجيب لك كل الافكار. يبقى انا لو جات لي جمله عاديه لو قال لي باسف قال لي ابدا بالمفعول قال لي استخدم بي ممكن كمان بقى ده ممكن بقى بص دي ممكن كمان يجي عند الفيرب جو ده وتلاقيه هنا كده قايل لك طب استخدم لي كلمه جن. كل الحاجات اللي انت شايفها هنا دي معناها حول الجمله من المعلوم للمجهول في الفيوتشر سمبل، يعني حولها من ويل والمصدر لويل بي والفعل في التصريف الثالث، حولها من ويل والمصدر لويل بي والفعل في التصريف الثالث. والله العظيم 3 درس حرام يبقى الفيديو بتاعه اكتر من ربع ساعه. يبقى بص احنا كده ظلمناه. يلا بينا نبص هنا. يلا يا سيدي بيقول لي ابدا بالمدرسه، طيب او استخدم كلمه بي او حط لي كلمه جن. في كل الاحوال انا بعمل ايه عشان احول دي من معلوم لمجهول؟ يعني ايه مجهول؟ يعني الجمله بتبدا بالمفعول. يعني الفاعل وايه المفعول اعرفهم ازاي يا مستر عبد الرحمن حبيب قلبي؟ عندما نقول من الذي فعل ذلك فان الاجابه هي الفاعل. اهو مين اللي راح المدرسه؟ علي، يبقى علي سبجكت. طيب الى اين ذهب علي؟ علي راح فين؟ لقد ذهب الى المدرسه يا مستر عبد الرحمن. طيب يبقى المدرسه هي المفعول، يبقى سكول. بنتكلم عن المستقبل يبقى كده عندي ايه؟ كده عندي ويل. بعد كده انا عايز جمله بدأها هي بالمفعول يبقى الفعل في التصريف الثالث. التكوين كان بيقول ايه؟ will be والفعل في التصريف الثالث. عايز بقى تقول لي باي يعني بواسطه علي. الواد علي قشطه ما قلتهاش برضو قشطه مش هو ده اللي فارق معايا.
اللي فارق معايا ان اكواد برنس مع مستر عبد الرحمن عارف ان well والمصدر يعني هو الذي فعل، لكن will be والفعل في التصريف الثالث يعني سوف ايه. ايوه الموضوع بقى ايه؟ الموضوع هيجي بالعكس على طول، هنا يلعب هنا يلعب، هنا ياكل هنا يؤكل، وهكذا. اتمنى تكون فهمت وتنتظر معايا كالعاده فيديو الحل. فيديوهات الشرح بتاعتنا بتكون سريعه جدا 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 علشان المنهج جميل. انت بس كنت محتاج انك تتاكد ان المنهج جميل، لكن الله عز وجل ميسر لنا الامور احلى تيسير، والدنيا جميله ولذيذه، وانت ما شاء الله عليك ذكي وبتفهم بسرعه الموضوع. مش مستاهل ان احنا نأفور ونكبر المواضيع، والدنيا اصلا سهله. يلا بينا على فيديو الحل. هستناك على استاذ دوت اكاديمي. بص على الديسكريبشن مره ثانيه، هتخش دايركت على الكورس وهتستخدم الكوبون اللي موجود في الديسكريبشن 100% فور فري. الكورس بتاعنا للمره المليون بعرفك انا قد وعدي، وباذن الله عز وجل بطل. فيديو الحل بعد يونت 3 ده كده هنبقى خلصنا نص المنهج. نص المنهج خلص، مراجعه نهائيه في 6 فيديوهات عنب عنب العنب، وكلهم على بعضيهم كده مش مكملين ساعه ونص. ليه؟ عشان انت مع مستر عبد الرحمن، واشوفكم على خير وفي امان الله.